جواز ايه يا فندم؟ ايه الجنان ده؟ لا طبعا ما لقيتش غير ده. مستحيل طبعا، مستحيل اتجوز واحد زي ده. ليه؟ انا اتعميت ولا ما بشوفش؟ ده انا اتجوز اي حاجة في الدنيا ولا ان اتجوز الكائن ده؟ اما بالنسبة للشباب فكانوا واقفين مصدومين ومتعصبين جامد وعاوزين يضربوا البنات، بس ماسكين اعصابهم عليهم وردوا كلهم في نفس واحد: موافقين يا فندم. لا، يبقى اتفقنا، يلا جهزوا علشان تسافروا. إسراء وزين عمرهم ما اتفقوا، لكن لما يضطروا يقعدوا مع بعض فترة طويلة هيتصرفوا ازاي؟ عمر متغاظ من إيمان وهيعلمها الأدب، بس يا ترى هيعمل كده ازاي؟ خلود وأدهم دايما بيتخانقوا، لكن خلود متغاظة من أدهم، فيا ترى هتعمل فيه ايه؟ أما سلمى فمش بتحب حد يديلها أوامر، لكن لما تقعد مع فارس ولوحدها فهتقرر تديه هي الأوامر، فيا ترى هيعملوا ايه سوا؟ ويا ترى فرح تعرف الشخصين دول منين؟ وايه علاقتها بيهم وازاي ماتت؟ وفادي هيساعد إسراء بطريقة غير مباشرة، يا ترى هيساعدها ازاي؟ وبعد ما عدى أسبوعين الكل جهز علشان السفر، بعد ما أخدوا كل التعليمات ومشي كل اتنين مع بعض كأنهم عروسين وهيقضوا شهر العسل، وراحوا كلهم المطار، وهناك كانوا كلهم بيتعاملوا بسماعات، كل واحد كان معاه واحدة، وكل اتنين قاعدين جنب بعض مستنيين ميعاد الطيارة. إسراء، افردي وشك ده شوية، في اتنين طالعين شهر العسل بمنظرك ده، انت هتستظرف ولا ايه؟ امال لو ما كنتش عارف اللي فيها صوتك ما يعلاش عليا احسن لك، ولا تقدر تعمل لي حاجة اصلا. يا بت لم نفسك، وانا بقى مش عاوزة اتلم، احنا هنقعد مع بعض لوحدنا. خافي على نفسك مني يا بنتي. واخاف على نفسي ليه اصلا؟ يعني هيكون معاكي راجل في نفس الأوضة، وهو فين الراجل ده؟ وعمالة تبص يمين وشمال علشان تغيظ زين. ماشي ماشي، والله لا ندمك على الكلمة دي يا إسراء، ولا يحرك مني شعرة. ايه الاسود اللي انت لابساه ده يا ايمان؟ رايحة تعزي ولا ايه؟ ماشي عمل الاسود في الحياة. سلمى بقولك ايه؟ بقولك انت ايه؟ انا مش عاوز اسمع صوتك خالص، فياريت يعني تسكت لحد ما نوصل، ولا اقولك لحد ما نرجع خالص. ايه ده؟ هو انا لسه قلت حاجة؟ ما انا اصلا مش عاوزاك تقول حاجة. جرى ايه يا بت؟ ما تلمي نفسك، هو انا عشان ساكتلك تدخلي فيا؟ سلمى ردت عليه وصوتها بدأ يعلى والمطار كله بيتفرج عليهم. انا بيئة؟ انا بيئة يا زبالة؟ ايوه بيئة، يلا اطلعي باصلك، اطلعي. اصلي؟ وماله اصلي؟ وفجأة سمعوا صوت في السماعات، وكانت رسالة من إسراء لسلمى: صوتك عالي انت وهو، المطار كله بيتفرج عليكم، اقعدي ساكتة يا نادية الجندي واهدي كده. فارس كان مصدوم ومش عارف يرد عليها، بس حلف لا يربيها على كلامها ده لما يوصلوا. اما سلمى فقعدت ما بصتلوش، وبصت ناحية تانية خالص، واقسمت لا تربيه، وحمدت ربنا ان إسراء اتدخلت في الوقت المناسب قبل ما فارس يضربها. اما عند خلود وادهم، فادهم كان قاعد وقدامه بنت اجنبية، وكل شوية يغمز للبنت دي ويضحك لها ويشاور لها ويعدل هدومه وشعره، وخلود كانت قاعدة واخدة بالها منهم وهتطق هي كمان. ما تقوم تقعد جنبها احسن. نعم، بقولك قوم اقعد جنبها، ولا تحب اجيب لك رقمها؟ يا ريت. قصدي هو انت واخده بالك؟ ده المطار كله واخد باله. خلاص ركزي في اللي انت فيه وسيبيني انا اركز في اللي انا فيه. والله لو ما اجيبها لك من شعرها. لا كله لا شعرها، سيبيه حرام عليكي، ده حلو قوي بقى كده. طيب. وخلود لسه هتقوم، فجأة البنت دي جت ناحيتهم وميلت على أدهم: أنا إيزابيلا وأحب مصر كتير، ومصر بتحبك أكتر. لا يا أختي كده ما ينفعش، اقعدي جنبه يا بت. أوه ماي جاد، سوفاج. لا سوهاج إيه، أنا من القاهرة واسمي أدهم جاد. الله الله يا عم الحبيب. خلود ما قدرتش تمسك نفسها وضربته بالقلم على وشه: أدهم حبيبي أنت كويس؟ خبك بورسي يا شيخة. وفجأة جات لخلود رسالة من إسراء: اقعدي يا بنت انت التانية، هلاقيها منك ولا منها، لمي نفسك يا أدهم بدل ما اجي ألمك. أدهم قعد وكان متضايق من تصرف خلود، بس فرح انه عصبها ونرفزها وخلاها تغير عليه، وقرر انه لازم يضايقها اكتر. اما خلود فمسكت نفسها على أدهم بالعافية وحاولت ما تتكلمش معاه، وحلفت لا تربيه بمساعدة إسراء. وجه ميعاد الطيارة والكل طلع على مكانه، كل اتنين مع بعض، لكن الفريق مش قريب من بعضه. وفي الطيارة كانوا عاملين لهم احتفال لأنهم عرسان، وجابوا لهم تورتة، وكابتن الطيارة هو بنفسه اللي بيقطع لهم التورتة. أهلا وسهلا، نورتونا، مبروك. ده انت اللي نورتنا، عقبالنا. أفندم؟ قصدي عقبالك أنا وانت يعني. ألف مبروك يا فندم. لا مبروك ايه بقى، ده انت تيجي هنا تقعد جنبها أحسن. سوري أنا مش فاهم حاجة. ولا يهمك يا كابتن، عن إذنكم ما تقومي وراه أحسن. يا ريت. وفرحت جدا لأنها غاظت زين وعرفت تطلع من جواه إحساس الغيرة عليها. مشى الكابتن وراح لعمر وإيمان: مبروك، نورتونا.
اتفضلي. عارف انا ماليش في الحلويات، بس هاخدها من ايدك انت علشان انت اللي جايبها. لا يا شيخة، عن اذنكم يا جماعة، والف الف مبروك. ايه اللي انت هببتيه ده؟ وفيها ايه؟ الواد حلو وبجامله، مش الكابتن من عندهم وراح لخلود وادهم. اتفضلوا، الف الف مبروك. تسلم ايديك وعينيك. ايه في ايه؟ هو انا مش عاجبك؟ هو انت الكابتن؟ طب هو انت بتسوق الطيارة عن تعليم ولا واخدها هواية؟ لا دارس اكيد. طب ممكن تعلمني؟ طب خدني معاك. عن اذنكم يا جماعة، هو في جمال كده؟ خلص الكابتن هنا وراح عند فارس وسلمى. اتفضلوا، الف مبروك. ايه يا كابتن، هو انت مرتبط؟ لا يا شيخة، هو انا مش مالي عينك ولا ايه؟ شايفاني كيس جوافة قاعد جنبك؟ ايوه متجوز. يا خسارة. ايه يا خسارة ايه؟ انا مش فاهم حاجة. لا ما تاخدش في بالك، هي بتحب تهزر. عن اذنكم يا جماعة، والف الف مبروك. في ايه يا حاجة؟ انت مش عامله لي اي اعتبار ولا وجود خالص. هو انا عملت حاجة؟ وبعدين انا مفيش بيني وبينك اي حاجة، فملكش دعوة بيا. في ايطاليا وتحديدا في روما كانوا الشخصين قاعدين وبيتكلموا. ها، ايه الاخبار؟ في جديد؟ جايين يقضوا شهر العسل. بتهزر؟ هو مين بالظبط؟ زين وفريقه، كل واحد جايب واحدة وقال ايه بيقضوا شهر العسل سوا. حلو قوي. هو لسه محرمش من ايام فرح، شكله كده عاوز يعيد اللي حصل معاها تاني. بس قولي، هي مراته دي حلوة؟ حلوة جدا بصراحة، انا مستخسرها في الموت. وماله، نبقى نشوفها برضو، دي حتى ضيفتنا، واكرام الضيف واجب. واجب طبعا، وانت صاحب واجب قوي. طب وفريقه؟ دول جايبين شوية بنات، انما ايه بصراحة انا مستخسرهم في الموت خالص. وماله، نبقى نشوفهم برضو، مفيش اي مشاكل عندنا. وفي مطار روما في ايطاليا، الطيارة كانت وقفت ونزل منها العرسان، طبعا كل واحد مع عروسته، وتمت الاجراءات واتجهوا ناحية الفندق. واول ما وصلوا كل اتنين استلموا اوضة وطلعوا عليها. عند زين واسراء لما دخلوا الاوضة، ايه ده؟ في ايه؟ اتكهربتي ولا ايه؟ ازاي مفيش كنبة هنا؟ يعني ايه اوضة ما فيهاش كنبة وفيها سرير واحد؟ امال انت هتنام فين؟ ايه ده؟ هو انا كنت هنام على الكنبة ولا ايه؟ امال انا اللي هنام عليها؟ وطلعت التليفون وعملت مكالمة، يعني انت اللي مظبطها بقى. بصراحة مرضتش اقولك وانت هنا. طب وانا هنام ازاي دلوقتي؟ اتصرفي، الجيش بيقولك اتصرفي. انت بتدبسني صح؟ حاجة زي كده. طب وباقي البنات؟ لا ما تقلقيش، كل الاوض فيها سرير وكنبة الا انتي، بلغتهم يسيبوا السرير بس. طب كنتوا شيلوه بالمرة يا فندم. مرضتش، شوف انا بحبك قد ايه. ماشي يا فندم، ولما بقى اقتله بقى ما تبقاش تلومني. ركزي انت بس في المهمة. انهي واحدة يا فندم؟ الاتنين. ماشي يا فندم، سلام. وعند عمر وإيمان كانوا وصلوا الأوضة، وإيمان اترمت على السرير، وعمر واقف متغاظ جامد. خير، واقف كده ليه؟ ما تقعد في حتة. أنا ناوي كده أربي واحدة قلت أدبها في الرحلة. ياه، أنت لسه فاكر؟ وبعدين أنا ما عملتش حاجة. برضو لسه مصممة؟ طب من هنا ورايح بقى تلم نفسك، ومن هنا ورايح مفيش لبس ضيق علشان المهمة دي تعدي على خير. مفهوم؟ مفهوم مفهوم. واعملي حسابك إن أنا هنام على السرير. طب وأنا هنام فين؟ مش مشكلتي، اتصرفي. خلاص ماشي ماشي، وصوتك ما يعلاش عليا، مفهوم؟ ماشي خلاص. انا داخل اخد شاور علشان انام، وارجع ملاقيكيش على السرير خالص. ماشي يا عمر ماشي، والله لوريك. اما بقى عند فارس وسلمى، فكانوا وصلوا اوضتهم، وفارس حب يغيظ سلمى شويه. نورتي اوضتك يا عروسه، لمي نفسك يا اخويا، تحب اساعدك؟ وبعدين بقى والله لو ما لميت نفسك مش هتعرف انا هعمل فيك ايه. طب على فكره يعني احنا لوحدنا في الاوضه، ولمي نفسك بقى احسن لك. يعني هتعمل ايه؟ تحب تشوفي؟ خلاص خلاص انا اسفه. بصي بقى، انا هدخل اخد شاور علشان هنام، اطلع ما اسمعش صوت، فاهمه ولا لا؟ ماشي يا فارس ماشي، والله لوريك. وعند خلود وادهم، ايه ده؟ في ايه؟ ده مفيش الا سرير واحد بس. والله بيفهموا. بتقول ايه ادهم؟ بقول ايه ده ما ينفعش كده. كلمهم خليهم يجيبوا سرير كمان، انجز يلا. هكلمهم اقول لهم ايه يا بت؟ اقول لهم هاتوا سرير كمان علشان مراتي تنام عليه. مراتك مين؟ هو انت صدقت ولا ايه؟ ماشي ماشي يا سلمى. هو انت هتخرجي امتى؟ اشمعنى؟ ليه بتسأل؟ اصل ايزابيل جايالي وانا قلت لها ان انا قاعد لوحدي، فما ينفعش تيجي تلاقيكي معايا، هتاخد عني فكرة وحشة. لا يا راجل، هو ده كل اللي همك؟ امال ايه؟ وعشان كده بقى بشوفك هتخرجي امتى. ما تعصبنيش عليك يا ادهم، والله لو كان ده هيزعلك اروح انا اشوف اوضتها واروح لها. انا داخل اخد شاور علشان انام. نامت عليك حيطه يا ادهم يا ابن ام ادهم.
إسراء وفريقها مش مستريحين مع الشباب، لكن مضطرين يتقبلوا الوضع، بس مش لفترة طويلة. يا ترى إسراء هتعمل إيه في زين؟ وسلمى ناوية على إيه الفارس؟ وعمر هيخلي إيمان تنام على الكنبة ولا هيطلع عنده شهامة وينيمها على السرير؟ وأدهم بيغيظ خلود بإيزابيلا، يا ترى خلود هتتصرف إزاي؟ سيبولنا توقعاتكم في الكومنتات. أشوفكم على خير في الحلقة الجاية.